بمشاركة 10 ولايات، وكانت استهلت الوزيرة الملتقى بأهداف الاجتماع، وهو القيام بتشخيص الوضع التربوي وإيجاد حلول للدخول المدرسي 2015-2016. نستمع لكلمة الوزيرة. التعلم في اللغة العربية المدرسية لا نقاش فيه. كاين دستور، كاين الإجراءات، هذه اللجنة الوطنية، وكذلك القانون التوجيهي. دونك واحد ما خص يدخل في نقاش اللي هو نقاش غلط. الهدف ماشي باش في مكانة اللغة العربية المدرسية باش نعملوا لغة أخرى. هدف الاقتراح والهدف التوصية اللي جات بها الندوة الوطنية أن انطلاقا من النتائج المدرسية في الامتحانات الوطنية في اللغات الأساسية وخاصة في اللغة العربية، هذا غير مقبول. دونك الأمر المشكل اللي كان مطروح إلا نتكلموا الإشكالية كانت كيف نحسن تحكم اللغة العربية المدرسية. C'est ça la problématique. La problématique, c'était comment améliorer les compétences de nos enfants dans la maîtrise de la langue arabe scolaire. هذا هو. ومن بعد كان الاقتراحات والتوصيات. دونك الإشكالية هي الإشكالية تحسن. كيفاش هادو ما دخلوش في النقاش؟ لما لاحظنا ما نسميهاش، ولكن كانت ولاية محيطها كلها معرب. كل الأطفال قبل ما يدخلوا في المدرسة راهم في الجوامع، راهم في المدارس القرآنية، في المنازل يتكلموا اللغة العربية، وفي النتائج في اللغة العربية المدرسية نتائج ضعيفة. واش هذا سانو شوك با؟ ما كانش واحد دخل في هذا النقاش باش يحاول باش يفهم لماذا في محيط كله معرب. والنتائج في الامتحانات الوطنية في اللغة العربية كلغة أساسية. لماذا نقولوا اللغة الأساسية؟ باسكو هي مادة وكذلك هي وسيلة لتدريس وتعلم المواد الأخرى. في الرياضيات نتكلموا باللغة العربية، في العلوم التجريبية باللغة العربية. دونك اللغة العربية المدرسية هي لغة مادة et c'est aussi une compétence transversale. دونك راكم شفتوا باللي جوهري إلى تلميذ ما يتحكمش في اللغة الأساسية ما يقدرش يتحسن نتائج ديالو في المواد الأخرى وخاصة الرياضيات. دونك عملنا في الدراسات، عملنا مقارنة، النجاح في المادة العربية وفي الرياضيات كاين ارتباط ما بينهم. دونك احنا ونطلبوا باش تكون المزيد في النقاش، ولكن ما يغلطوش المجتمع في الإشكالية ونعاود نأكد عليها هي كيفاش نحسنوا تعلم في اللغات الأساسية. وفي اللغات الأساسية اللغة العربية لغة مادة ولغة نقولوا عرضية transversale. تعبر جميع المواد. Voilà. est une compétence transversale. Oui. Pardon? بالنسبه لمقترح عندكم الغاء التربيه الاسلاميه وتاريخ جغرافيا من الامتحانات الاجتماعيه من الكلام. صح. شوف غير باش نتفاهموا مليح ونقول لكم انا على الشيء اللي تفاجأت عليه. لما صحفيين كي يطرحوا السؤال بذاته غير صحيح. سؤال بما أن في هذه الندوة الوطنية كان تم توصيات، وما بين التوصيات ماهوش إلغاء، سكون أبل امتحان مسبق في بعض المواد. هذا هو الجوهر
تاع توصيه، وهو اقتراح على كل حال، ما كان حتى اجراءات، كان غير توصيات. وما بين التوصيات حول الشيء اللي راك تتكلم عليه، قال باللي ناخذوا بعض المواد ما نمتحونهاش في السنه الاخيره، ولكن بصفه مسبقه ناخذوا 2 ولا 3 مواد نمتحنوا فيها. وثانيا هذا التوصيه كانت مرتبطه بتوصيه اخرى، والتوصيه الثانيه ان في هذه المواد يدرسوا في لا تيرمينال، وباش التلميذ ما يتخلاش في هذه المواد واش يعمل، ناخذوا بعين الاعتبار بطاقه التقييم المستمر. دونك باش تكون الحضور اجباري لهذا التلميذ في هذه المواد اللي يمتحنوا فيها من قبل بصفه مسبقه، خص نعملوا هذه البطاقه التقويم. دونك فو فوايي بيان، ما كان في اي وقت، مش عارفه الا انت حضرت في هذه الندوه، ولكن ما كان اي فاعلين في هذا